لك وصلت معك جايب له اغراض بيته وخصوصياته لهون على القهوه. ابو العز ما بصير تتدخل، هذا موضوع عائلي. ولك تركت فيا انت عائلي ومعائلي، اصلا انا من زمان كرهانك ومتحمض لك، بس عم بسكت كرمال هسكرت اخوك. بس انت ما في خواص. لا لا لا، عن جد مثل ما بيقولوا البطن بستان. اسمع لقلك عمي كلمتين ورد غطاه. القهوة لك وهبني اياها، وخلقتك ما عاد بدي اشوفها هون. ماشي يا ابو العز، انا ما راح ارد عليك لانك حكيت كلام كبير، والرد عليه راح يكون كثير خطير. راح اقول لك كلمه واحده بس، انا قهوتك ما بيشرفني فوت عليها. ابن ناقص سيدي، اضرب انت وقهوتك. مالمي يعني والله ما كان في داعي لهالشيء، ما حلو هيك تهينه قدامي. لك بعد كل هالفضايح، كل قلة هالقيمة اللي سواها فيك، لسه عم تدافع عنه؟ ايه مالمي، ايه هذا اخي. وانت بزماناتك قلت انه الضفر ما بيطلع من اللحم. يعني هلا صار فيني اجي ايمتى ما بدي؟ ايه طبعا حبيبي، انا عملت كل هاد كرمال شوفك. ايه عقبال ما تخلص من الطرطور اللي عندي نصير لبعض. ايه دخيله الحلو انا. سميحه لازمني قرشين، وبوعدك ما عاد عيدها. ايه قريضه، كل ما اجيت بتاخذ مني. بوعدك هي اخر مره. طب لنشوف اذا هي اخر مره. تفضل. لك يسلم ايديك يا روحي، يسلم ايديك. مينو انت ولا؟ مينو انت والله؟ والله بروحك والله ولا؟ وانت؟ انت اللي عاملين ورا ظهري يا عايبة؟ لا تتهمني بشرفي. لك وهذا اللي شفته بعيوني شو؟ هذا اللي شفته حشة، مشان ترجع اخوك ومرته على البيت لهون. لك فوق ما حارمتيني من الاولاد ومعيشتيني بالنكد والذل بدك تخونيني؟ يا والله اشرب من دمك. اه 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 اه